السلام عليكم الزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم كل يوم جديد. اليوم رانا عاودنا ولينا لكم Chesterfield بصح couleur جديد، la couleur حاجة ما شاء الله، حاجة اللي مش راح تشوفوها في محلات واحد اخرين غير محل اثاث ثقة في ولاية تيبازا، juste القليعه قدام laboratoire. نحن الاصل والباقي تقليد. Chesterfield هذا اللي مخدوم كامل، la finition تاعو كامل بال bois rouge première. خدمنا لكم هنايا l'avant تاعو كامل في le hêtre massif، خدمة ما شاء الله. شو la finition، الديكور، حاجة كما يقول لك اللي تباهي العين، حاجة اللي تعمر كما يقول لك بها دارك وتفرح بها. Chesterfield هذا بعد ما كان في ال bleu vert، بعد ما كان في الموطار، جبنا لكم هذا vert militaire، vert كما يقول لك vert bouteille. شو la couleur، غني عن كل التعريف. مخدوم القاعدة تاعو بال HR. ال HR هذا باش نفهم les clients تاعنا والعائلة الكبيرة، ال HR هذا خير من 30 D 36 وخير من D 30. هذا ال HR كيما حنا نقولوا النار ما تشدش فيه، ما تشعلش فيه النار. القاعدة تاعو fort confortable، حاجة bien finie. درنا لكم هنايا الظهر تاعو كامل كيما راكم تشوفوا فيه بال bouton. شوف هنايا كامل بال bouton، des jetés cadeau من محلات اثاث الثقة. كيما قلنا لكم la finition تاعو كيما راكم تشوفوا حاجة bien finie، حاجة اللي كيما يقول لك كيما قلت لكم تباهي العين. شو la finition من تحتها، زيد صور les côtés تاعو. Chesterfield هذا راهو متوفر في محلات اثاث ثقة بعده الوان. للسعر تاعو اللي راهو هنا toujours في محلات اثاث ثقة ب 17 مليون و800. ديروا في بالكم بلي راح نساعدوكم، ديروا في بالكم بلي راح تستفادوا من عرض كما يقول لك مغري. النقل كما يقول لك والتوصيل تاعو راح يكون مجانا من محلات اثاث ثقة. ما عليا غير نقول لكم في الاخير عندنا les couleurs، هام لي كامل les couleurs اللي حبيت disponible في محلات اثاث ثقة. واش راح نقول لكم؟ اتصلوا بينا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، حنا رانا هنا في خدمتكم. اللي استفادوا من العرض تاعو بالبركة عليهم. واخر الكلام سلام.